احنا بنقول مفيش مريض حساسيه انف بس بيجي له كحه بسهوله. يجي له كحه بسهوله. لو هو ليه مريض بقى؟ حساسيه انف فقط، يعني المشكله بتكون في الانف بس. اوكي، طيب لو انا المريض المعتاد على اعراض حساسيه الانف انا بيجي لي رشح وعطس وزكام يا دكتور، لكن فجاه انا المره دي الدور مختلف، انا عندي كحه شديده، انا سخنت، انا حاسس ان جسمي همدان، حاسس جسمي مكسر، الصداع اشد، الاعراض مختلفه. هنا لازم المريض نفسه يبدا يفكر ان دي عدوى مش حساسيه ويبدا يراجع الدكتور بتاعه.